جيت لهاد السبيطار باش نولد، جيت غادا نولد، ولدت césarienne. دخلت اخويا ريحت، ولدوني خلاوني عريانه ديك اللي تخيل، ولدت مع 8 ديال العشيه، الليلة كاملة دخلوني واحد ال chambre بوحدي، مخليني بوحدي عريانه، ما لبسونيش حوايجي، كنزف ما عرفتش علاش. كنقول لهم واش ما ديونيش بلاصتي، كيقول لي لا بقاي حتى الغدا في الصباح. بقيت جالسة كنزف بوحدي، تخيلي ما حدايا حتى شي وحده. جات وحده مع الوحدة ديال الليل، قلت لها اختي فيا الحريق دقي لي البرا، قالت لي راه دقينا لك البرا. قلت لها راه كنقول لها اختي راه باقي في واحد الالم اللي ماشي هو هذاك، واحد الالم اللي بزاف ماشي هو هذاك. كنقول لها دقي لي غير برا ديال الحريق، خليني غير نتكالما، بغيت غير نعس. كنقول لها عيت، قلت لي بنتي البرا اللي عندنا دقينا لك. مشات من الوحدة، تخيلي مشات حتى 8 الصباح، عاد جاو عندي، عاد داوني لدارنا، عاد عائلتي لبسوني وداك الشيء، وباقي فيا الحريق وكنغوت واحد الحريق اللي ماشي ديال التحمل يا اختي، كنغوت كرشي كنحس بها غادا وكتنفخ بحال باقا حامله. صافي عيت وانا نقول ماما، قلت لها عيطي لي على الطبيبة، عيطي عليها غير تجي تشوف كرشي. كنقول لهم راه في واحد الالم ماشي عادي. جات واحد وحده ماشي طبيبه، صيفطوا لي واحد وحده عادية، جات كتورك لي على كرشي، كتقول لي اختي راه غير les gaz. كنقول لها اختي، كنقول لها راه les gaz عارفاهم، كنقول لها راه في واحد الالم ما يحس بيه غير سيدي ربي. قلت لها انتم بنات اليوم زدتوا فيه، ما قديتش نوض ديك اول وقفه من بعد الولادة، ما قديتش نوض. دازت اختي 5 ايام وانا تخيلي بنتي شاربه السقيه مطلعينها الفوق باش نطلع نشوف بنتي، كبدتي ما قاداش نطلع، ما قاداش. جابوا لي كرسي، كيقولوا لي نطلعوك عند بنتك في كرسي، كنقول لهم ما قاداش وكنغوت وكنبكي. صافي دازت 5 ايام اختي، خرجت مشيت لدارنا، كرشي وصلات بحال هكا، بحال عندي 9 شهور، وكتخرج مني واحد الريحة اللي لا اله الا الله. دارنا كيقولوا لي حسنه هادشي فيك ماشي عادي، وتخيلي يوميا ما كنعش بالحريق. واحد الليلة صافي تخيلي كرشي كتنفخ ووليت دايزه وريحه خانزه وما قاداش نعس، كنزف. قالت لي ماما يلا غنديك، داوني للضمان الاجتماعي. تخيلي مع درت التلفازه قال لي طبيب بنتي سكانير دابا، قلت ليه راه ما عنديش دابا. قال لي بنتي حاولي وديري سكانير، راه حالتك كتبان ماشي هي هذيك. درت سكانير، كتبوا لي ورقة urgent، قالوا لي غتمشي على الطبيبة اللي ولداتك تفتحي. تخيلي السيمانة باش والده كيقول لي خاصك ترجعي تفتحي، كنقول لهم علاش شنو طاري شرحوا لي. كيقول لي بنتي غير سيري عند الطبيبة ديالك غتشرح لك. قال لي قولي لي كاع شنو سميتها. عطيتها للطبيبه، كتصوني على 10 ديال les appels ما جاوباتش. قالت لي بنتي بغيت كاع ندوي لك مع الطبيبة ما كتجاوبنيش. قلت لها واش نقدر نفتح هنا نخلص كاع غير ولدوني. قالت لي بنتي ما نشدوكش. قالت لي عندك شي مشكل اللي ما يمكنش اي سبيطار يشدك، فاش كيكون خطا طبي خاصك تعادلي ولداتك. جيت اختي هنايا الطبيبة اللي كانت permanence شافت السكانير، شافت الورقة، قالت لهم ما نحطش فيها يدي. الليل كامل وانا كنتوجع. جات عندي واحدة اخرى قالت لي بنتي راه حتى واحد ما بغى يحط فيك يدو هنا، غنديوك الميريزكو. قلت لها ديروا فيا اللي بغيتو، قلت لها جيت تحت بين يديكم ديروا فيا اللي بغيتو. تخيلي اختي داروا لي tuyau مني في الكرشي، وغادي بيا بي في l'ambulance، غادا جالسة وغادا محنة وغادي كندردف حتى الميريزكو. مشيت وما يجيو وقفوا عليا les professeurs كيشوفوا السكانير، قال لي بنتي شنو سميت الطبيبة اللي ولداتك؟ قلت لهم ها سميتها ها سميتها. قال لي بنتي الله ياخذ فيها الحق دارت لك روينه في كرشك. قلت ليه غير شرح لي شنو. قال لي بنتي انا هادشي ما نقدرش نقول لك. قال لي الحاجة اللي غنقول لك الا بقيتي حيه، الا بقيتي حيه دعيها الله ياخذ فيها الحق او لا تابعيها قانونيا. قال لي حيت دارت لك روينه في كرشك. قلت ليه دابا شنو واش ما تفتحوش؟ قال لي بنتي ما نحطوش فيك ايدينا. قال حتى حد ما بغى يقول هاد الروينه، حتى حد ما بغى يقولها. سكانير الحاجة اللي كيقول هي ان منسية فيا كتلة غريبة في كرشي. اختي قالوا لي غنرجعوك، رجعوني ثاني مع 2 ديال الليل. تخيلوا كرشي عامرة كيح وجاية في l'ambulance معذبة. رجعت كنقول لهم خاصكم تفتحوا لي، ما بغاوش. قالوا لي علاش جيتي؟ تخيلي غالطين، كيقول علاش جيتي؟ كتقولي ماما ميريزكو ما بغاوش يشدوها، شنو الدريه نلوحوها؟ كتقول لهم حنا ما يمكنش لينا نفتحوا ليها، هادشي عندها ماشي هو هذاك. بقيت الليل كله كنتقرح حتى الغد جات الطبيبة تحملت المسؤولية ديال الغلط اللي ما دايراش مسكينه الله يرحم لها الوالدين. فتحت ليا ولدتني. تخيل اختي حلوا لي كرشي من الطول، قسموا لي بوطي وغادي نهبطي لتحت، وداروا لي تيوات كيصفيو الكيح، يعني باش تعرفي ان راه ماشي شي حاجة عادية. تيوات كيصفيو الكيح جالسة وكياخذوا لي براوات ديال الميكروب ديال الدم يوميا، كيصيفطوا لي ستاجيرات كيدربوا فيا كاع، عذبوا لي ايدي. وواحد النهار جايين داخلين 6 ديال ستاجيرات، تخيلي انا شفتهم جايين داخلين 6 بعدا خلعوني. 6 مالكم جايين ناخذوا لك الدم؟ وحده فيهم بكثرة ما البيت صغير وهما بزاف، وحده وركت على ال tuyau اللي كيصفي الكيح، الكيح كله اللي كان مصفي رجع لي لذاتي. اختي صافي ما كنتش على كريت، الكيح كامل اللي كان كيصفي رجع لي لذاتي. ما انا ما تسوقتش يعني ما عارفاش، قلت صافي ماشي مشكل، هي اصلا ما شافتوش. مشات جا عندي البناج وقال بنتي مالك فينا هو ال tuyau؟ قلت راه يمكن عفطت عليه stagiaire. قال لي راه ما خصوش يتنتر هذاك كيصفي لك الكيح. قلت ليه انا ما عارفاش. قال لي لبسي حوايجك غيجي في l'ambulance غتمشي تعاودي سكانير. تخيلي مشيت عاودت سكانير طالع فيه بلي كرشي عامرة كيح ونسبه الميكروب في الدم طالعه بزاف. تخيلي خاصها تكون على 17 ولا 14 ولا على 7، انا عندي 145 على 7. الميكروب عندي طالع في الدم بزاف. قال لي يا بنتي راني كنشرب في الماء، سيدي دار لي سكانير، قال لي بنتي ما تشربيش الماء. قلت لي علاش؟ قلت لي انا راه فتحت وهذه دازت السيمانه، قال غير ما تشربيش الماء، سيري على الطبيب ديالك يشرح لك. قال لي 90% غتعاودي عملية. عرفتي تخيلوا انا السيمانة باش فاتحة كنشوف فيه كنقول لي ما يمكنش لي نعاود عملية اخرى، صافي عيت. كيقول لي بنتي غير سيري رجعي. مشيت عندهم هنا، جاو عاوتاني كيقول لي الاعضاء ديالك مقيوسين. طبيبه الجراحة جات عند دارنا قالت لي ما يمكنش نحطوا فيها يدينا، قالت لي من الاعضاء ديالها مقيوسين غديوها لميريزكو هو اللي فيه الانعاش. شوفي فين وليت انايا واصله. حنا قالت لها ما عندناش الانعاش، ما يمكنش لينا نفتحوا ليها وهي الاعضاء ديالها مقيوسين، غنوليو قايسين لها المصران. قالت لها خاصنا اخصائي ديال المصران. علاش؟ يعني حيت المصران حتى هو مقيوس بالقيح. داوني اختي ثاني في l'ambulance، داوني لميريزكو، شافوني ثاني وما يقولوا لي ثاني انت جيتي. تخيلي قالوا لي ثاني انت جيتي، ما بقاوش باغيين يشوفوني. قلت لي انا خويا، قال لي ياك فتحتي؟ قلت لي فتحت اخويا، ولكن راه عاود رجع لي القيح وقاس لي الاعضاء ديالي كاملين. قال لي يا بنتي، قال لي ما غنقدروش. قال لي واش حنا ما شديناكش حتى في الاول عاد غنقيسوك دابا؟ قال لي راه هادشي ماشي ديالنا وماشي حنا اللي فتحنا لك النهار الاول. قال لي خاص اللي ولداتك هي تحمل المسؤولية ديالك. قال لي الحاجة اللي غندير لك اجي نشوف الفتحة. تخيلي حلها، جا هو واحد الوحدة، الدريه كداوي وهو كيشوف الدريه مني وركت لي على الفتحة القيح.